السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تخيل معايا مجتمع بيقول لك الحل الحقيقي للتحرش ان الست تلبس اللي هي عايزة، وان الحرية في اللبس هتخلي الدنيا امان اكتر. الكلام ده شكله حلو، شكله جميل ومتحضر، بس لما نيجي نبص على الواقع بعين مفتحة هنلاقي اللي بيحصل على ارض الواقع حاجة تانية خالص. التحرش مش بيبدأ من فراغ، التحرش بيبدأ من مناخ، من جو حوالينا، من احساس عند المتحرش نفسه ان مفيش رقابة عليه، مفيش حاجة هتمنعه ان هو يعمل كده، ان هو ممكن يتجاوز. وهنا بقى نيجي للنقطة اللي الناس كتير بتطنشها، ان اللبس اللي فيه تعري مش هو السبب الوحيد للتحرش، هو بس بيخلق بيئة اسهل للي عنده استعداد يعمل كده. الانسان بطبيعته بيتاثر بالمحفزات اللي حواليه، لما الاشارات البصريه تزيد ومهما كانت نيه الست بريئه ومحدش قال انها غلطانه، اللي عنده استعداد للتحرش بيتحفز اكتر، بيلاقي مبرر داخلي زي مثلا محدش هيحاسبني، الدنيا سايبه، هو انا الوحيد اللي بعمل كده، هي لابسه كده اصلا عشان انا ابص، هي اصلا مش فارق معاها، دي مبسوطه لما بتسمع اللي انا بقول. نيجي بقى لمجتمعاتنا العربيه زمان، ليه معدلات التحرش كانت اقل؟ مش زمان عشان كانوا ملايكه، لا، بس لان كان في حدود واضحه، في احترام، في حرج، في نظرة مجتمع ليا، وفي اللي كابح نفسه يمنع لنفسه تزوخ. الحشمة كانت جزء من المشهد العام زمان، جزء من الجو العام اللي بيقول ويحذر لأي حد مريض ويقول له خد بالك في حدود هنا، في نظرة مجتمع ليك. انما فكره اننا نشيل الحدود دي كلها مره واحده ونقول البسي اللي انت عايزاه والمجتمع المفروض يتاقلم، هو كلام لطيف وشكله حلو بس ما يمشيش على ارض الواقع. المجتمع لسه ما وصلش لمرحله النضج اللي تخليه يتعامل مع كم المحفزات دي كلها. والعلم النفسي نفسه اتكلم عن ظاهره الاستثاره البصريه الزايده، يعني لما المجتمع يشوف كميه اثاره واجساد عاريه كل مكان، على التلفزيون او على السوشيال ميديا او على التليفون او في الشارع، ده بيعمل شحن زايد عند بعض الناس واللي اصلا عندهم استعداد للتحرش. انا هنا مش بقول ان الست مسؤول عن التحرش، المتحرش مجرم، احنا عارفين الكلام ده كويس والمسؤوليه عليه هو وبس، بس برضه كناس عقلانيين مش منطقي نتجاهل نقطة مهمة، تأثير البيئة حوالينا على تصرفاتنا. ما ينفعش نعمل نفسنا مش شايفين الحقيقة، نعمل نفسنا مش شايفين ان الحشمة بتقلل فرص التحرش بشكل واضح. والدليل بص على الغرب اللي كلهم بيقارنونا بيه، رغم الحرية اللي عندهم معدلات الجرائم الجنسية هناك اعلى بكتير، بس بيصدروا لك صورة ان الغرب في تقدم واحنا بنفكر بنفسنا التحتاني. هناك في الغرب مفيش حد بينكر تأثير الافراط في التعري على سلوك الناس، وخصوصا في المدن المزدحمه. الحشمه مش الحل السحري، بس عامل مساعد وقوي، بتحط حدود، بتقلل الاستثاره البصريه، بتخلي اللي يفكر يغلط يتردد 1000 مره. لما الحدود تتشال والمجتمع نفسه لسه ما ترباش على احترام مطلق، النتيجه مش هتكون امان، النتيجه مش هتكون العكس. ما تشعلش نار وتستغرب من خروج دخان. الموضوع مش ان اللبس بيقيد الست ولا اننا نحط اللوم عليها، الموضوع ان لازم نعترف ان في طبيعة متحرش وفي طبيعة مجتمع، وان حماية الست مش بالشعارات. الحماية الحقيقية انك تفهم الواقع وتحط حدود بتمشي معاه، مش تكويه. سلام. انا معكم نادر سيف الدين. نطلع عقيق والسلام عليكم.